رجعنا لكم وحلقه النهارده مميزه جدا، لان الجاست اللي معانا الحقيقه نقدر نسميه ملك الاسفلت، بس في نفس الوقت هو مش سواق تريلا، لا هو سواق بارع، وعشان كده بيحب يركب عربيات. فاحنا جايبينه في اكواين هنا في التجمع الخامس عشان بنركب خيل. فهي كل ما هو له ركوب، له لا مؤاخذه الركوب، صح، له الفانزات بتاعته. مستر وكيل، حبيب قلبي. ما تتخضش من الانترو. بص هتلاقي حاجات كتير قوي بتتقال في نص البودكاست، مش عايزك تتخض من اي حاجه. لا مش انا بحاول، خلي بالك في هيبه البودكاست بتاعكم، هيبه حبيبي والله العظيم، يعني عشان أنا الحصنه على كل حاجه. صوتك اصلا لوحده ده قصه لسه هنتكلم فيها. عايزين نحل المشكله دي. النبره. ازيك يا وكيل، عامل ايه؟ نورتنا. مش مقنع، مش مقنع، مش راكب مع مش مقنع. حبيبي يا باسل ويا كريم، والله يعني مبسوط وحياة ربنا جدا. انتوا عاملين حاجه خطيره، عاملين حاله. ولسه كنت عامل ستوري قبل ما نبدا على طول. اول مره اروح بودكاست مصروف عليه. يعني تحس فلوس. ما شاء الله فاكر يعني بس تحس ان في يعني، لا انا اصلا اغلب البودكاستات اللي حضرتها كانت في اوضه النوم. ايوه، طب بتصور بالموبايل بس السرير في الباك جراوند اصلا ومش مترتب، يعني فاهم، بقى سرير مكان نعكش. والله العظيم. فالوضع كله يعني ايه رايك؟ اضاءه وكاميرات وناس ورا. انا شايفكم كده بالعافيه يعني. ان في لمبه هنا، ما دي عشان نتنتن بقى، دي عشان يبقى أيوة. تطلع من الحلقه واخد شويه لون. والله انا ما خايف، والله. بس بقول لهم انا هاخد لون نص. ما انا كريم اشتغلني، انا افتكرت بجد ان اللومه دي لو قعدت فيها كتير تاخد تاني. بس يعني حبايب قلبي والله. ازيك يا ويكا؟ والله منور التجمع الخامس. حبيب قلبي، ده انتوا اللي منورين. منور الاكواين كله. وهنخلص طبعا نركب خيل. يا ريت لان انا عندي يعني قصه انا شاطر جدا. خدت درسين في حياتي، تاني واحد وقعت، يبقى النهارده التالت بقى. لا وانا بص، انا مش حمل وقع دلوقتي خالص. اسمع مني والله العظيم. خيل نضيف هنا. سيبك ماشي. من بتاع الهرم اللي هو بيبقى ايوه عارفه ده، اللي بيتكلم زينا زيك ده. لا انت اللي هتقول عليه انا هعمله، لان انا تمام. زي ما قلت لك انا في حته كده هشرحها لك انا على مدار الحلقه. طب يعني احنا قبل بقى كمان ما نخش في الحته بتاعت الخيل، انا بجد يعني انا مبسوط ان احنا هنتكلم على العربيات. بس في نفس الوقت انت جاي لي في وقت حزين. ايوه مش حزين على الامه كلها يعني، بس انا حاسس بيه دلوقتي. طبعا انا واحد بقى من اللي هم الامه اللي ادعكوا في النص. ايوه كلنا ليه يا حبيبي؟ ما انت صارف على البودكاست قد كده، ما هتنزل أنا تجيب نفسي لك بقى. مرسيدس ب 11 مليون جنيه. طب ايه المشكله؟ هات شويه فلوس انزل. خدت بالك الاستاذ باسل المرسيدس بالنسبه له بتبدا من 11. ساب بقى ام 3 و4 دول. بس كوهين. في ارخص. صدقني هو اللي صارف على عايز كل بالجنيه الكلام كله ده، لحمة، بس مضيني على كمبيالات. ايه اللي بيحصل في مصر يعني؟ في السوق يعني ايه اللي بيحصل في مصر يعني؟ لو انا عندي عربيه غلبانه كاتجار وجيت نضيف. انت معاك كاتجار؟ انا معانا كاتجار اقسم بالله. والله. امال ايه الفيراري اللي داخل بينا عليها؟ ما فيش فيراري، دي نيسان. سلف؟ نيسان؟ لا مش سلف. لا بس هي نيسان شبههم. عامله حركه انا كده. بخش في وسطيهم كده اندمج. مركب لها ديفل؟ لا ديفل. اللي هو دبل 2. عشان بيعمل ناحيتين عشان يرن. لا السوق اتدمر طبعا. يعني السوق حاليا وصل لحته ما حدش شافها في تاريخ مصر. طب ايه اللي بيحصل بقى؟ هو اللي حصل بدأ من وقت الكورونا، ان كان في حاجه اسمها السيمي كوندكتورز، ازمه الرقائق. مش عايز اتكلم بالانجليزي، بس اللي هي ايه، الشيبات اللي هي بتاعت الكمبيوتر اللي بتخش جوه. لا مش عايز اتكلم بالانجليزي. فالشيبات بقى واتس رونج وذ مشكله الشيبات. انت بس خليت الشيبات الرقائق. ما انا قلت الرقائق الالكترونيه. انا قلتش الرقائق الالكترونيه. فدي في الكورونا ما بقوش عارفين ينتجوها. مصانع العربيات قفلت، فما بقوش ينتجوها للمصانع العربيات، بينتجوها للصناعات التانية، اللابتوبات، الكمبيوترات والحاجات دي. فلما مصانع العربيات فتحت بعد ما الكورونا ابتدت تفتح، ما بلاقوش الرقائق، فما بقاش في معروض يكفي الطلب اصلا. يعني هو الليله دي كلها على الرقائق؟ لا هي كانت دي البدايه. ده دي كانت بدايه الازمه. فابتدى المعروض يقل، فابتدت الاسعار تزيد، ان مفيش عربيات، فلما حد يجيله عربيه ياخدها اغلى وبتاع. بعد كده دخلنا بقى ايه في طبعا تعويم والقصص دي. لا وقبلها كمان كان الكورونا ما هي كورونا ما بقوش عارفين كان في مشاكل شحن. This episode is brought to you by Equine. Take the reins. مشاكل الشحن، وبعدين التعويم، وبعدين الحرب بتاعت ايه، امريكا واوكرانيا. امريكا ايه، روسيا واوكرانيا. بس هي امريكا يعني بدخلها انا في امريكا ملطوطه في اي حرب ما بالظبط. اي حاجه. فكل بقى العوامل اللذيذه دي، مع طبعا الازمه الاقتصاديه بتاعتنا احنا في مصر، خلت ان العربيات وصلت اسعار بقى، ومفيش عربيات اصلا، ومفيش استيراد، فدمرت. طب ازاي معلش في وسط كل بقى ده كمان لما تيجي تبقى عايز تشتري عربيه مش ملحق يعني؟ انت تكلم التاجر تقول له انا جاي. ده اللغز. لا مفيش. اتاخدت يا عم ازاي؟ أيوة. ازاي مين بيشتري؟ زمان انا وحشني الزمن الجميل بتاع ان انت ايه، تخش كده يا باشا
ويقول لك الالوان الموجوده أي ده؟ دلوقتي انت يا كلب في كذا لون كذا، ولو ما جيتليش ولو ما حولتليش مفيش عربيات. ولو ما قلتليش حالا عايزه وشكرا وترددني والله هديهولك. والله انت هو بيديك العربيه خدمه ليه؟ لان دلوقتي انت لو خدت عربيه من توكيل بسعرها الرسمي انت تاخدها تبيعها في لحظتها بره باوفر برايس مبلغ محترم، تعمل أيوة، أيوة، بيزنس. فهو لما بيديك عربيه اكنه عامل لك خدمه اللي هو يلا لحظه بس، هو احنا يبقى احنا كده عندنا الاسعار القديمه غليت بقت في التوكيلات غاليه جداً. وانت لو اشتريتها وبعتها بره هتبقى اغلى كمان. بالظبط. ما هو ده الاوفر برايس بقى. انت دلوقتي لو عايز تجيب عربيه عايز تستلمها على طول هتجيبها اغلى من ثمنها يعني 30% مثلا اكتر. ايه ده 30 ده 30 ده تبقى كده برنس. ما انا عشان بس التصوير مش عايز ابقى يعني مش عايز ابقى والله حاسسهم ان الدنيا مش ده لو وحشة أوي. حبيبك يعني هيطلع ده لو حبيبك قوي يعني أوي. في عربيات فلو حد بيتفرج علينا ينزل بقى على اساس ان يحس في 30% يلاقي في 60 هي في حسب دماغه نوع العربيه. يدعي عليك. لا يدعي عليا، ما انا كده كده بيدعوا عليا في جميع الحالات فما فيش مشكله. بس انت عمال بقى كمان تطلع كل يوم راكب لهم عربيه مختلفه كمان. والله بطلت، والله بطلت فعلا خلاص بس فلا الوضع طبعا متأزم جدا يعني. مش عايزين نغمى على الضيوف. طب اللي عايز يشتري عربيه دلوقتي يعمل ايه؟ لو هو محتاجها احتياج يعني. اللي عايز يشتري عربيه دلوقتي يعمل ايه؟ يا جماعه طب اللي عايز عربيه ايوه كده يا استاذ اظروفهم عالي كده كل شويه. اظروفهم عالي واحده كده كل شويه. بجد قال لك اظروفهم عالي. اظروفهم عالي كده تلاقي اللوكيشن ظبط. وشه خطف. ايوه ايوه اتفضل. طب اللي عايز يشتري عربيه دلوقتي يعمل ايه؟ يعني بص، هو لو محتاجها احتياج مهم جدا يا اما يحاول يلاقيها بالسعر الرسمي، يعني يخش بقى التوكيل ويشوف هيسلموه في قد ايه وبتاع. لو احتياج بقى يعني انا مش بشجع الناس ان هي تروح تشتري عربيات بالاوفر برايس. يعني ممكن تبقى عربيه مثلا دلوقتي الارقام دي ما حدش يتخض، يعني العربيه مثلا بمليون جنيه سعرها الرسمي، ما يروحش يشتريها بمليون و700 والكلام ده، يعني حرام. هو حرام. طب يعمل ايه؟ يا اما يشوف هيقدر يستلمها بمليون امتى وازاي، وطبعا دي برضو حاجه مش جارانتيد. يا اما يستوردها شخصي. انا اسف بقى ان انا بقول كده، بس الناس ما احنا لا هنتكلم على الاستيراد ده شخصي جدا، لانه انا في ناس بيبقى ليها تقدر تستورد، في ناس لا، صح؟ ايوه لا هو اي حد ممكن يستورد شخصي، بس المهم يبقى عارف ازاي. طب احنا هنتكلم على الموضوع ده بتفاصيله. بس انا حمار فيه كده بس الاول يعني دلوقتي العربيه اللي انا كنت جايب اصلي فيرنا مستعمله ب 40,000 جنيه. ده كده الكلام ده سنه كام؟ ايام الجامعه. ماشي اوكي 3-4 سنين. انا قلت يعني. انت يمكن حبيت تحدق الفتره دي فبتجيب فيرنا تمشي بيها يعني او حاجه. ماشي. بص انت هتفق معاك يا كريم، انت لو سمحت ما تضحكش. انت ليه مطلعه مش عايزه يبقى بيضحكني عشان انت بتاعك بيتعصب. حاسس ان انت بتضحك عليا. ليه خالص؟ ما تضحكش عليه. انا عجبني البق. اصل ما يليقش مع فيرنا، ده ما يليقش مع فيرنا. ده ممثل، عارف انت في ممثلين كده تحسهم مستحمين كده. ممثل مستحمي. والله بيشف ويرف كده في الشوت فيروح التصوير بفيرنا ازاي. انا كنت شاري عربيه فيرنا ب 40,000 جنيه. دلوقتي جيت يعني بسال عادي، انا قاعد مع الشباب وبتاع، بيقول لك الفيرنا دلوقتي بقت مش عارف مقربه من 400 والحاجات ال 500. ده حقيقي. التيبو بقت بمليون جنيه فيها التيبو اللي هي اصلا يعني. طيب هرجع لسؤال كريم اللي هو ساله وانتوا تهتوا منه. لما التيبو اللي انا ما اعرفش اصلا يعني ايه فيات تيبو. اوكي. لما الفيات تيبو اللي انا عارفها كويس جدا. ايوه اللي هي الايطالي اللي عندها 4 عجلات دي. العربيه دي لما تبقى بمليون جنيه ايوه وتنزل ما تلاقيهاش، مين اللي بيشتري؟ This podcast is powered by VU, a mart in an app. بص هو اللي شغال دلوقتي خطف كده لاتش الفئه بقى اللي هي الفارهه اللي هي شبهك كده. الكريمه والله العظيم ما ده. انا عارف بس بقول لك شبهك، ما قلتش ان انت بتنفذ. اوكي صح. بس اللي هم الناس اللي شكلهم كده اللي هي مش عارف انا واخدها اهانه ولا لا ده بجد والله دي حاجه حلوه. انت تقدر تجيب اللي انت عايزه يا عم. والله ايه ده؟ في ايه؟ تخش على نفسك كده. هتسلفني؟ تخش على نفسك كده اخويا. اخويا انت تخش معرض من اول 3-4 مليون جنيه ده الفئات بقى دي، وانت طالع بتتباع زي الهوا. الفئه اللي اتدمرت هي الفئه المتوسطه اللي هي العربيات اللي كانت مثلا ب 500 و600 وبقت بمليون ونص ومش عارف ايه، اللي الناس كانت تشتريها اللي هم احنا. فما فيش بقى يعني صعب انك تدفع الفلوس دي في عربيه زي دي. طب انا لو عندي عربيه انا عندي بقول لك الكاتجار دي ايوه وكنت ناوي تبيعها اعمل بقى ابجريد بقى نفسك في ايه؟
كمان لا ايه العربيه اللي نفسك فيها؟ لا اكيد في عربيه معينه بتحبها وشايفها هتكمل اللي هي الحلم، البورتريه ده. الحلم لا مش الحلم في ايه في الظروف المنيله اللي احنا لا يعني اللي انا حاسس ان انا لو ركبتها في يوم من الايام يبقى انا كده تبقى مبسوط يعني. مستكيف يعني. في 2 الحقيقه. اوكي. يا اما اي حاجه مازراتي فور سام ريزن انا بحبها جدا. اليوزد بتاعه ببلاش. ايه ده بيخسر جدا. طب ما انا معايا بلاش، هات لي واحده. مش ببلاش قوي يعني بس اللي هو قصدي يعني فلوس كويسه ما يغركش البراند. عندك يعني اشوف لك اقسم بالله والله اشوف لك هتبقى نفس ثمن لو بعت الكاتجار. لا امال ايه ببلاش يعني قصدي ببلاش كأن هي عربيه مازراتي في الاخر. اصل في دبي ممكن تشتري بنتلي مخبوط بابها ببلاش 100,000 جنيه. ايوه بالظبط. ايوه ده حقيقي. بس ده مفيش الكلام ده هنا. لا هنا طيب. كل حاجه. فانا عندي كاتجار حلو وعايز ابجريد. بما ان احنا في السوق دلوقتي كل حاجه غليت ماشي. ده معناه ان انا لما اجي ابيع الكاتجار بتاعتي هبيعها باغلى من الطبيعي. طبعا. فهل العربيه الجديده اللي هشتريها هيبقى فرق السعر ما بين البيع والشراء هو زي من قبل ما العربيات تغلى؟ سؤال حلو. حسب العربيه مبدئيا ايه العربيه اللي انت عايز تبدلها بيها؟ اكيد مش المازراتي. لا هقول لك انا حاجه مثلا السكودا الكودياك يا عم يلا يعني. انت عايز تبديل في الفئه دي ولا عايز تجيب حاجه عايز بقى كده اركب بي ام ايه مثلا؟ عايز اركب دي، عايز اعمل دي. ايوه X1 مثلا. يلا ماشي. البي ام الاكس 1 ايوه عارفها طبعا. ايوه هو عارفهم العاليه دي. ما تخضوش. ايوه اللي طالعه لحد اكس 6. ايوه اللي هي اكس 6 بيقول لك ما تتكلمش معاها عشان هي غالبا ابوها هيسجنك لو اتكلمت معاها. في اكس 7 بعديها كمان. في مصر. ودي بتتجمع في مصر عند اصحابك اللي بتعملوا عيد ميلادات. ده صاحبنا فارهه. ايوه هنتكلم على الموضوع ده. مش انا ماليش دعوه. انا كنت رايح ماليش دعوه. انا التورته. انا مش دعوه. انا شفته عندك. ايوه ما هو عشان انا اكتر واحد عندي فولورز. ماليش فيه. ماشي خلاص مش مشكله. ماشي. فانت مثلا انت تعالى نحسبها. انت الكاتجور مثلا كنت هتبيعها مثلا ب 400. قلت مثلا 700 ابيعها ب 400. انا شاريها ب 470. ايوه ما انت لو كنت هتبيعها قبل الغلو ما هي برضه في انت بتحسب قبل الغلو وبعد الغلو. اتفضل. فيعني 700 800 هو نفس البرسنتج غالبا. يعني هي نفس البرسنتج بس ده في حاله لو انت بعتها وجبت الاكس 1 بسعرها الرسمي. لكن لو هتجيبها بالاوفر لا طبعا دبل اللي انت كنت سعر الاكس 1 الرسمي دلوقتي 1,800,000. ايوه بالظبط. بتتباع بقى بره بكام؟ ب 2,700. 3 مليون. وصلت 3. مبروك. خليك بص الكارجار كويس. انا لسه النهارده مش فاهم. انا جالي بس ويك اب كول حالا. واحنا بنعمل الحلقه دي ليه؟ ايوه انا حاسس ان احنا في برنامج اصل احنا هو... لا واحنا لو انت بتتكلم ان 3 مليون فاحنا اصلا ما حدش يشتري حاجه. صح. بقول لك ايه بقى. ما هو الغريب بقى بيتشفطوا لو عرفت يعني هتلاقي لو واحد باعها ب 2900 بكره الصبح ممكن لو عنده 10 هيتباعوا ل 10. ايوه بيتباعوا بسرعه جدا. طب احنا بنعمل انا مش والله العظيم ما عارف. احنا بنصرف كتير على البودكاست. لم ايدك قلت لك. بص انا هقول لك. انت راجل نجم المفروض تستغل ده في القصه دي. لا والله بكلم بجد. يعني انت تشوف لك شركه وتبقى انت تعمل معاهم ديل ان انت تبقى البراند امباسادور بتاعهم. اسوق عربياتهم. تسوق عربياتهم او هم يدوك مقابل اللي انت هتعمله لهم يدوك عربيه. انت عارف ان انا مره ايام بقى العز بجد لما كنت بجد نجم بقى ايام بقى وانت ايه اللي حصل؟ لا يعني قصدي في كان عدى عليا وقت. مسك في كمين ولا ايه؟ ايام ما كنت نجم. لا عدى عليا وقت كده كنت اللي هو اكس فاكتور وبتاع ومش عارف ايه اللي هو اللي هو انا كنت بلبس بدل وبجد بقى مستحمي وكده. جت شركه انفينيتي. اوكي. كنت وقتها عايش في دبي وانفينيتي في الخليج مبهدله الدنيا. اخدوني وسفروني عمان وبتاع وسافرت بالعربيه وصور واعمل وكده. وبعد كده حبوا الريليشن ما بيني وما بين البراند غالبا. فجم عرضوا عليا اوفر. عايز اقول لك انا كنت هطلع اعمل عمره عشان اشكر ربنا على الاوفر ده. بس ما مشيش طبعا. ليه ما مشيش ليه؟ قال لك هنديك عربيه. انت بتسافر كتير وبتاع. هنديك عربيه في كل بلد انت مسافر فيها تبقى دي اكنها عربيتك تسوقها الرسميه. هتنزل بقى ايطاليا هنديك عربيه من انفينيتي هناك. هتنزل الاردن هنديك عربيه من هناك. تحفه. انت عايش في مصر. عايش في ودبي بس مصر ما فيهاش انفينيتي. ما اعرفش بقى ما عندهمش انفينيتي رسميا في مصر. أكيد بس كانوا هيتصرفوا. هيتصرفوا يعني. بس وبعد كده الحقيقه دي البوز. بس انا عجبتني الفكره بتاعتها. ايوه طبعا. فاحنا بما اننا بنناشد لحظه يا كريم جات لي فرصه. جات ما يمكن يجي لي عربيه. انت هتيجي. ما انت بتيجي معايا البودكاست بالعربيه بتاعتي. هيجي لك يا ابني لان التمبلت القطعيه بتاعتك دي مش منتشره. بالذات ورا الدركسيون كده. مع الواجهه الاجتماعيه دي في ناس ممكن بس عايزه حد شاطر بس البروبوزل اللي يظبط اللي هو هنقعد مع طب شوف لي فيا التيبو عندك. انت تركب جنب.
لا احنا الغلابه اللي زينا يركب ورا هو نيجي على فكره. انا هعمل ديل على فكره والله اكواين قبل ما نيجي قال لو حد عايز يركب خيل لفه ما بعرفش والله العظيم حتى دي ما ترسم معاك على بعرفش. حصان واحد. لا دي مشكله. هي الفيات تيبو والله زي ما فيات بقول تيبو لك مفيش والله. احسن من نخش على الاستيراد. نخش على الاستيراد. نخش على نخش على الاستيراد. الاستيراد. قول لي بقى اللي عايز يستورد عربيته بنفسه ايه يعمل ايه؟ لحظه، هو مين اصلا يقدر يستورد؟ مش هو زمان؟ انت سؤالكم مين يقدر يستورد ما احنا ويعمل هنبتديها ايه؟ هنبتديها بقى صح. احنا زمان لو معاك جنسيه غير مصريه كان بينزل جمرك، لا الجمرك ده ده قصه قصة ثانيه. تانية. انت انا بكلمك تستورد عربيه جديده من بره، عربيه بس زيرو تنزل تترخص عادي. تنزل ترخص. جاي استيراد شخصي، اسمها استيراد شخصي. عايز ايه الجمرك؟ الجمرك ده عربيه تريب تيكت. يعني ايه تريب تيكت؟ يعني ست تركبها شهور وست شهور. بالظبط. لا انا مش قصدي على دي، انا قصدي تنزل تبقى العربيه بتاعتك. ايوه ده استيراد شخصي. ده استيراد. ده لازم تبقى مش مصري. لا بالعكس عادي. اوكي. يعني هو اللي انا عادي. فاهمه صحيح ولا غلطان، ان زمان كان لو انت معاك باسبور تاني تقدر تنزل عربيه جمرك 6 شهور 6 شهور ايوه بس. وده لسه ما كانش موجود لغايه فيه دلوقتي. ده عادي. لسه موجود. انت لسه معاك ما الاقامه كانش ولا اصلا في. ضيعت الاقامه؟ انا معايا، لا انا معايا اصلا، انا اردني ومصري. يا راجل. ومعايا اقامه الامارات. اوكي طب خلاص. ومعايا اقامه امريكا. طب ايه بقى؟ كنت عايش في الكويت في السنه، يعني في طب قصه ما كده انت ده كلام خلاص بقى. نازل اجانس. انت كده ايوه انت معاك سكك كتير. نزل على اسمه، نزل عربيه على اسمه. لا هتلاقي ايه القانون دلوقتي؟ القانون. انت عايز تعرف القانون؟ عايز اعرف. تعرف ازاي تنزل عربيه استيراد شخصي. مش عارف يعني انا ما اعرفش، ما اقدرش افيدك كاليات الموضوع. اقطع لي الحته دي من ما انا قلت لك انا حفيدكم النهارده جامد. لا هي كقانونا انا عارف ان اي حد ممكن يستورد عربيه شخصي. انت الفكره كلها انك انت تبقى عارف اجراءاتها عامله ازاي، وتقدر يبقى عندك حد. في ناس طلعت، ناس اصحابي اعرفهم سافروا بره المانيا جابوا العربيه بنفسهم ورجعوا. او ان انت يبقى عندك حد هناك يقدر يتخلص لك العربيه، يعني بيطلع لك شهاده اسمها يورو 1. ده بتكلم بالذات العربيات الاوروبي، لان الاوروبي هي اللي بتبقى رخيصه. اي عربيه من تحت 1600 الا بقى لو هتجيب عربيه كهرباء. الاردن ممكن تجيب من الاردن عربيه كهرباء حلوه جدا بس ايه الفرق؟ يعني انا لما بطلع بجيبها من بره وبدخلها بتقف عليا بكل بقى الفلوس اللي بدفعها والجمارك والواتيفر، القصه الكبيره اللي محدش بيبقى فاهمها دي، بتقف بالتوتال بيبقى اقل من لو اشتريتها في مصر. في اغلب الحالات. نسبة ايه بقى تقريبا يعني؟ ما اقدرش اقول لك نسبة، بس هي بتبقى ارخص يعني، لان مصر فيه البروفيت مارجن دلوقتي. يعني لو هنا بمليون مثلا، بعد ما اجيب عربية من بره وادخلها جوه مصر هبقى دافع 600 ولا هبقى دافع 200؟ لا لا هتبقى دافع جماركها او اللي هي الضرايب. الاوروبي دلوقتي بقى زيرو جمرك، فعليه ضرايب معينة وشحن، واللي هي بقى ضريبة القيمة المضافة والحاجات اللي هي يعني لوكش الضرايب كام معينة بتدفعها بالشحن بتاع العربية وشكرا. بس لكن ما عندكش وتخش هنا تبقى بتاعتك بقى خلاص، اكنك اشتريتها من هنا. بترخصها وكل 3 سنين والقصه بقى المعينه. وفي شركات بقت بتعمل كده يعني. انا في شركات بقت دلوقتي من ساعه ما الموضوع ده ابتدى ينتشر قوي بقى في شركات فاتحه هو ده الطريق. هم بيجيبوا لك العربيه يعني انت بتختار منهم العربيه. هم بيروحوا يجيبوها ويجيبوا لك لحد وانت كواحد عندك جنسيه واقامه انت كان ممكن اصلا في مبادره كانت معموله اسمها مبادره المغتربين. ان عاملين انك اي حد مغترب يقدر ينزل عربيه من بره ايا كانت لحد 3 سنين يوزد كمان، ودي حاجه ما ينفعش تعملها في الزيرو. ده كان السؤال اللي جاي بقى. تقدر تنزل عربيه يوزد 3 سنين على اسمك، والجمرك قيمه الجمرك بتاعتها بتحطها وديعه بالدولار في البنك هنا، وتاخد الوديعه دي بعد 5 سنين. بس قبل ما نتحمس قوي بتاع ده خلص صح؟ بس خلص. بس قبل ما تتحمس خلص من اسبوع. والله لو البودكاست كان بدري اسبوع كنت لحقته، بس انا قلت اقول لك ان انت في حاجه فاتتك. طيب بس هو كان كويس يعني. هنلاقي له حل. لا بس عادي يعني. بس دلوقتي هو لسه في حاجات شغاله، بس هو مش كل القانون شغال. لا هم دلوقتي اللي حجزوا يعني. انت كانوا وصلوا قال لك ان انت ممكن تحجز اكنك تحط اي عربيه على الابلكيشن، ان انت هتجيب العربيه دي وتدفع الفلوس، بعد كده قدامك 5 سنين تغيرها بقى. يعني ممكن تدخل عربيه تانية خلاص انت اوكي اكنك حجزت. ده الحوار اللي خلص. بس دلوقتي ممكن انزل عادي قبل بس اللي هو استيراد شخصي. ينفع لسه الشخصي موجود. ينفع. اوكي ينفع. انا اللي اتلخبطت في انا في اي طريقه ادخل عربيه مستعمله مصر؟ حاليا كان موضوع المغتربين ده انك تدخلها زيرو مستعمل، لازم تبقى اول مالك. يعني انت بالعربيه داخله مصر ورقها من حتى تريبتك. لو انت عربيتك انت عندك مثلا في دبي عربيه كانت بتاعتك من الزيرو. اصل انا هفاجئك. انا عربيتي في دبي ماستنج حلو 2014 بتاعتك من الزيرو. لا اوكي. لو عرفت تجيب عربيه مالك اول تدخلها مالك اول يعني زيرو، يعني تبقى انت لا يعني تكون بتاعتك. يعني مثلا انت العربيه دي اللي 2014 جبتها سنه 2014 زيرو ومعاك لا اشتريتها من واحد.
مستعمله اوكي. انت مثلا جبتها في 2014. ما مالك اول دي يعني قصدك يعني ان هو مالك العربيه اول واحد يركبها. تسجل العربيه باسمه هو انت. اوكي. وفضلت معاك وسبتها هناك، تقدر تنزلها دلوقتي ملاكي عادي جدا. بس دلوقتي لسه حوار ال3 سنين لورا لسه شغال اللي حجزوا، لكن ما ينفعش دلوقتي تخش. ده بقى سؤالي. يعني النهارده لو انا عايز انزل عربيه استيراد شخصي لازم تبقى جديده. ايوه موديل السنه وانا اول ملك لازم. بالظبط. اوكي بالظبط. دي بقى اللي رخمه قوي بعدين. لا طبعا انا عندي فكره اصل جهنميه والله دي كنت قاري فكرتك عشان بجد. في دبي انت ممكن تجيب عربيه مستعمله اصلا ماشيه 5000 كيلو فاهم. أيوة. وهي كانت ب1,000,000 تجيبها ب10,000. ايوه لا دبي سوق مفتوح وجميل. فانت تروح بقى تجيبهم واخد بالك 10,000 وتقوم هي تدخلها مصر. ايه دول صحيح انت جايبهم معاك؟ لا ده انا دول الارت دايركشن بتاع اللي هو الحاجات الفنيه، ما اعرفش اسمها ايه بس تحفه. فاكرين حضرته ده؟ ايوه احسن احنا جيل واحد. دي بتبقى مقتنيات. دي مقتنيات طبعا. هي مقتنيات بجد كده من ساعات كده صباعك نجم كده. اللي بيسمعنا على الاوديو يا جماعه احنا ماسكين راس بتاعت التليفون ايه ده؟ هو البودكاست ده موجود على الاوديو على ايه؟ يا لهوي على ايه يا ريس، احنا في كل حته. انغامي انت تروح كشك تجيب شيبسي هتلاقينا. لا بجد. انغامي، سبوتيفاي، جوجل بودكاست، ابل بودكاست. انا ازاي ما توقعتش حاجه زي كده بالشياكه اللي احنا فيها دي. الصرف يا ابني، الصرف كله رايح فين يا باشا؟ لا والصرف والعلاقات خلي بالك لازم تبقى برضو كونكت. انت شايف المايك اللي انت بتتكلم فيه ده بفلوس كتير، ده من امريكا. انا عارف. ايوه من امريكا. ده جاي من امريكا شخصيا. ايوه باين عليه. انا اصلا حتى بمسكوش يعني. حاسس ان هو في حته امريكيه. طبعا الحاجه كلها، الوضع كله تحفه يعني. شفت دي؟ طيب خلاص بقى عشان بتوع الاوديو كده مش هيفهموا احنا بنقول. طب احنا اتكلمنا عن استيراد واتكلمنا عن العربيات، هنا نتكلم بقى عن تغيير الزيت. يعني فاهم ده اللي ناقص نتكلم عليه. والبوجيهات، تغيير الزيت والبوجيهات بقى. طب احكي لنا بقى كده، انت اصلا ايه اللي دخلك في قصص العربيات دي؟ ابتديت ازاي وعملتها ازاي؟ والله انا ما كنتش، الناس كتير تقعد تقول لك انا بحب العربيات من وانا طفل وبتاع. لا انا كنت عادي بحبها عادي. بس جت في 2001 كده اخر المدرسه اوائل الجامعه كده، كان بدايه فيلم ذا فاست اند ذا فيوريوس الجزء الاول وبتاع، وتحمست قوي. الفيلم ده عامه فرق في حياه ناس كتير. فرق فده اللي خلاني ده في لضمه على طول برنامج توب جير بتاع العربيه. البرنامج ده كان جامد بصراحه جدا. فمن ساعتها بقى بقيت مهووس مهموس. كنت مهموس. كنت مهووس همزوني كده. بوظت المايك اللي من امريكا بقول لك. بس فبقيت احب العربيات بقى من ساعتها، واتسحلت بقى لغايه ما بقيت بقى خلاص ما بعرفش اعمل حاجه تانية للاسف. اتسحلت ازاي؟ دراسه ولا هوايه؟ لا الاول كانت هوايه. فضلت عمال بقى بتفرج على كل لدرجه ان توب جير ده انا حافظ السكريبت. يعني انا لما الانجليزي يعني لما بتفرج على حلقه مثلا ريفيو ببقى حافظ هو بيقول ايه، حافظ من كتر ما اتفرجت وبتاع. زي مدرسه المشاغبين كده. ايوه بالظبط كانها مسرحيه. وبعد كده بقى ايه في 2009 بدات اخش الموضوع بقى بشكل رسمي بقى، ان انا بقيت بكتب في مجله، هي مجله عالميه يعني اسمها اوتوكار في انجلترا بيست، موجوده في انجلترا، بس نزل الاديشن بتاعها في مصر بالانجليزي برضه. فبدات اكتب فيها، وكان معانا بقى الاديتور او اللي هو التحريري يعني ما اعرفش اسمه ايه، الرئيس التحريري وحاجه زي كده. كان راجل انجليزي، فهو اللي علمني ازاي اكتب اللغه بقى بشكل مظبوط وكده وبتاع. وبدات بقى ايه في المجلات من 2009 لحد 2013. وبعد كده راح داخل مع المجلات ديجيتال. عملنا ويب سايت انا وواحد صاحبي اسمه عمرو اوستن، عشان بيحب قوي اوستن، ستيف اوستن. انت ليه صحيح ما اسمكش وكيل لامبورجيني مثلا؟ اسمي وكيل 911 على الانستغرام. 911 اللي هي البورش علشان بقى انت دي عربيه احلامك. دي عربيه احلامي. ايه ده؟ دي غلبانه قوي دي في كل حته. ما هي بكام دلوقتي دي الغلبانه دي؟ ما تعرفش. اتاخرت يا صاحبي. لا اتاخرت والله العظيم. لو انت ما كنتش عارف مين اللي هيبقى عارف؟ ما انا سبحان الله، انت الحاجه اللي انت نفسك فيها دايما معكش فلوسها، ولما يجي لك فلوسها تبقى غليت على طول. هي احنا ماشيين كده يعني. هي دلوقتي والله كانت ال 911 دي كانت ب 3 مليون جنيه. لو كانت موجوده دلوقتي كان ممكن يعني كده. دلوقتي بقت ب 10. بتعملها في فاليو مثلا. بالظبط. مثلا وبغريمات ال 911. يعني فبس ايه ده؟ دي خربت ورا ده حسنا بقى. ده دي ناس بقى في عالم تاني خالص بقى. سيب بقى دي بنتكلم بقى في الرقائق. دول جايين يتمرنوا في روسيا اصلا. كلها تفتكر حسنا دي بتاعتهم وبتاع ولا هم مأجرينها؟ لا انا هقول لك الاكواين في حسنا بتاعت النادي عشان التمارين والحاجات دي. وفي بقى الناس اللي هم زي اللي بيجيبوا عربياتهم 11 مليون. أيوة. عندهم حسناتهم بتاعتهم. ايوه صح. ما شاء الله.
لا حاجه طبعا محترمه يعني تركن الحصان وتاخد ال 911 وتروح. تتسلى بحصان عشان بعد كده تاخد ال 500 حصان بتوعك تروح بيهم. الحمد لله الحمد لله. بعد ما عملت الويب دخلت سايت بقى الويب سايت بقى كايرو درايف ده، وبدانا يوتيوب شانل بقى، وبدانا نعمل ريفيوز. كنا من اوائل الناس في مصر وفي الريجن عامه نبدا نعمل ريفيوز عربيات، فيديوز اوكي فيديوهات بقى اللي هو تجربه قياده ومش عارف ايه. بس وفضلت بقى في القصه دي بعد كده طبعا. انا عندي سؤال بقى في حته التغيير. دايما متعودوا تجربوا العربيات دي. في عربيات منها اللي هي موجوده، ايوه في عربيات مش موجوده. بتجيب العربيات دي منين؟ بيبقى مثلا هنا في مصر العربيات اللي مش موجوده غالبا بتبقى بتاعت حد من صحابك او بتاع. بس انا اغلب العربيات الغريبه اللي جربتها بتبقى يا في دبي في السعوديه. اوكي فبتسافر او حمدي ده او انت بتابع حمدي؟ ها حمدي لا هو قريب واحد صاحبي. ايوه انا سمعت الموضوع ده صح. بيوريني حاجاته غصب عني. أيوة باتمان بقى والجو فهو وبعدين كنت بصور في هارلي، فيلم هارلي مع محمد رمضان. انت كنت لقيت حمدي واقف جنبي. ايوه ما هو طلع ضيف شرف وتامر بشير. طلعوا عملوا ماستر سين. شفته ما هو ده السين بتاعي. ايوه لما دخلت اتخانقت انا مع محمد رمضان. انا ما شفتش الخناقه دي، انا كان قصدي على الخناقه بتاعت المسلسل اللي انت اتخانقت. ايوه ورحت هو جالك خد حقك. انا علاقتي بمحمد رمضان خناقات. ايوه صح. يا اما بنتخانق ضد بعض، يا اما بنتخانق مع بعض بيجيب لك حقك، او انتوا بتتخانقوا مع بعض، او انت يعني هو السكريبت كده. السكريبت كان كده. المخرج عايز كده. ايوه المخرج عايز كده. ايوه وضح كلامك. مش تقوم بالكرو كله. ميرسي. ايوه بالكاميرات. انت شخطه زي اللي عملتها دي توقف الخناقه. بس المهم الناس دي بيبقى عندهم عربيات، بس ده مش العادي في السوق المصري يعني. لا مش العادي. بس دلوقتي بعد ما الجمارك بتاعت العربيات الاوروبي اتشالت، الكلام ده حصل في 2019، ابتدى يخش بقى حاجات بقى مصر مليانه عربيات دلوقتي جامده. يعني طبعا ما وصلناش ليفل دبي في حته العدد وفي حته العربيات الغاليه قوي. يعني في عربيات فعليا بس انا شفت ثمنها 160 مليون جنيه و200 مليون جنيه. في عربيات كده دي مش موجوده في مصر. افتكرتك هتقول لي احنا هنا واصلين لحد ال 60 70. لا سهل. مليون جنيه. في عربيات في مصر هنا ثمنها كده 50 مليون. ما تهزرش. والله العظيم يا جماعه اقسم بالله. انت كنت عارف الكلام ده؟ انا في واحد كنت بكلم مره تاجر بدور على العربيات، فلقيته بيقول لي يا باشا والعربيات وبتتخطف وبتاع، فبقول له ماشي يعني ايه اللي بيحصل يعني؟ لقيته بيقول لي والله العظيم انا كان جاي لي عربيه فراري بعتها في 24 ساعه. ايوه في حاجات كده. ايه ده اصلا؟ هو كوميونتي. حاليا تيجوا معانا مره في الرايدز اللي بنعملها والحاجات دي، اعرفكم على الناس هتنبسطوا قوي. لا انا خايف لما نعرفش نرجع. لا انت هتبلند. انا كده مش هركب الكاتجار بتاعتي تاني. مش هتيجي بالكاتجار اصلا. هنجيب لك عربيه انت تركبها. والله. لا اجيب حسن واجيب تيبو ابقى روش. اصل دايما بيقول لك النجم بيعمل الستيت. الفنانين دايما عندنا عربيات سبير ليهم يجوا يعيشوا اكسبيرينس بعربيه بجد. شكلنا ويكو هنأنتم مع بعض. يلا يا ريت. في الحقيقه مسيو وكيل، سؤال موجه من فانزاتك اللي ورا الكاميرا. اوكي. تحديدا البنت اللي لابسه بينك. اسالك سؤال. ليا سؤال انا؟ ايوه طبعا. شفت اتبسط ازاي؟ لا بس بصي لي انا. ايوه انا بسلم عليها. طيب تمام اوكي. هتفضل انا فاكرك هترد على السؤال هنا. لا هرد هنا. اوكي. عايز تخش تسالي انت السؤال؟ طيب دلوقتي هي بتقول لك حاجه واقعيه جدا. عارف لو سالتني بقى قلت لي بقى الزيت ال10 والزيت ال5 واسئله من القبيل ده لا هو هيكون هو ده السؤال. لا خلاص. هي يعني ما اظنش ان عندها اصلا المعلومه دي. يعني لسه ما طلعتش رخصه الحقيقه. بس هي عندها دايما فضول. فاسئله بتبقى لذيذه. ماشي. بيقول لك ان انت دلوقتي ممكن تطلع تشتري عربيه. انت اللي بتقول نطلع نشتري عربيه من بره وندخلها، والقصه اللي هي الاستيراد والقصه دي. ايوه صح. هي بقى بتسالك اللي هيطلع يشتري عربيه من بره ده هيدفع ثمنها ازاي لما هو اصلا يدفع ثمنها بره؟ ازاي؟ وهيدفع ثمن ضريبه هنا في مصر. هيجيب منين الفلوس اللي بره؟ ما انت اصلا ما ينفعش تطلع. هو ده بقى التحدي. ده مش حاجه سهله يعني. بص لها. لا ده التحدي. ده التحدي ان في ان الاوفر موجود بس الغايه مش موجوده. يعني في ناس بيبقى عندها حسابات بره فبيقدر يحول ومش عارف ايه والكلام ده. ولكن لا ان هو يطلع الفلوس كاش ويسافر بيها، لا طبعا مش هينفع. يقدر بقى كده، يا اما يشوف حد بره يدفع له الفلوس معرفه وهو يديهم له هنا في مصر. يعني لازم بيبقى ليها لفه كده. فهي عايزه لها حاجه زي كده. بس انت يعني لما تقرري بيقول لنا احنا هنتصرف، لان هو مفيش مستحيل.
هحاول. وكيل غالبا عنده بنك بره في سويسرا. كل اصحابي كلهم عندهم انا معاهم. انا صاحبهم بقى. انتوا رايحين فين؟ زي العيد ميلاد اللي رحته وكنت داخل بالنيسان وهم كلهم لامبورجينيز وفيراري. طلعوا لي في الاخر اوكتافيا اجري معاها. كنت انت لا خد يا ابني انت اجري مع الاوكتافيا. بس بقول لك انت عملت شغل جامد. طلعت من كذا عربيه. لا هي الاوكتافيا بس الاوكتافيا. انا قعدت اتكلم قلت وانا العربيات كلها في رينج من 500 حصان وانت طالع، فانا 300 وكسر، فهعمل يعني هجري مع مين؟ مفيش حد تجري معايا. بس انت جريت بالاوكتافيا ضد مين؟ بالنيسان بتاعتي. النيسان الكجار انت بتسال السؤال الكجار 120 حصان. اصلا يعني انا ماشي كنت اركن لكم عربيات. لا بس هي مش مهم مين اللي سايق، مش فارقه كام حصان. رحت انا من اسبوعين اوتو دروم، عارف اوتو دروم اللي في دبي ده؟ أيوة. جامد، خطير جدا. ورحت قبل كده انا كنت عايز اتمنظر عليك صحيح ونسيت عشان انت راجل لذيذ وطيب وكده، فغالبا التنمر ما جاش على هوايه. دي انا كنت رحت فورمولا 1 وقابلت لويس هامilton. في انو بلد رحت فين؟ في ابو ظبي. في ياس. في ياس ايلاند. وودوني دي عشان كانوا هم بقى عازميني ومطيريني بقى في طياره، فاكرين بقى ان انا ايه بتاع عربيات. ايوه مش فاهمين ان انا بطيخه صيفي. مش فارقه اللي بيحضروا الفورمولا 1 السبيشال جاس كلهم بيبقوا الستايل ده بطيخه يعني مش اهتمامات. لا ونزلت تحت بقى وهم بيعملوا العجل والبتاع ومش عارف الاكسبيرينس دي بكام يعني. انت عارف عشان تروح الاكسبيرينس دي بفلوسك تدفع كام؟ طب اقول لك على حاجه كمان، كنتش عارف ان ينفع حد يشتريها. انت عارف قعدوني فين؟ في الفايسروي. في السويت اللي هو بتاع ريانا، البريزيدنشال سويت اللي هو ريانا قعدت فيه قبل كده في اول فورمولا 1 لما كانت غنت. انت مستغرب ليه يعني؟ انت عايز تقعد فين؟ معلش يعني بيحرجني، بقيت مش عارف هو بيتريق عليا ولا بجد. لا والله بتكلم بجد، بتحرجني. انت متواضع. ما كنتش اعرف الجانب التواضع ده فيك بصراحه. كنت فاكر ان هو مش موجود بس لا دي اقل حاجه استاذ باسل يعملوها معاك طبعا هناك. طب احنا كنا بنتكلم على دخولك لعالم العربيات لحد ما وصلنا للويب سايت. 2009 كان المجلات، وبعد كده 2013 ويب سايت ويوتيوب شانل. دي وقتها بقى لما دخلت السوشيال ميديا بدات بقى اليوتيوب بقى فيديوز والحاجات دي. وكنت متخيل ان انت هتوصل عمري ما كنت متخيل اي حاجه خالص يعني. دايما انا بركز ان اعمل الحاجه اللي انا بعملها كويس وخلاص. بس كانت ايه سبب ان انت عايز تعمل يوتيوب شانل وتتكلم عن عربيات؟ الانسبيريشن او انت مستلهم بقى الشغلانه دي من الناس بتوع توب جير وبتاع، فعايز تعمل حاجه شبههم يعني. انا قعدت بكتب يعني انت توب جير هم اللي محمسينك على طبعا فكره ان انت تعمل قناه على يوتيوب مثلا. لا انا اعمل فيديوهات، ان انا اطلع فيديوهات بقى واتكلم بقى زيهم وبقى كده. فقعدت بقى من 2013 لحد 2016 مع شريكي اللي هو اوستن. وبعد كده هو تعب، هو كان ماسك البرودكشن كله فتعب. كان جايب بقى، هو كان فييس، فكان جايب مثلا كاميرا راد وبلاك ماجيك وحاجات. ايه ده ده صارف كنا بنصرف يعني برودكشن يعني. ففي الاخر قال لي انا مش هقدر اكمل الكلام ده كده كتير. وهو دلوقتي بقى دي جي ما شاء الله يعني. ايه ده؟ هو اشتغل دي جي دلوقتي. والله فس دماغه خالص الحمد لله. بقى بيخبط بقى خبطات حلوه قوي. طب وانت كنت بتعمل ايه؟ انت كنت بتشتغل شغلانه تانية كمان في نفس الوقت؟ انا اصلا اتجوزت في 2010. اوكي. وبدات الشغلانه دي في 2009. اوكي. وكان وقت في المجالات كان عندي سالري يعني، كنت بقبض. وبعد كده لما الثوره قامت فالمجالات اتاثرت، فابتدى بدل ما كنا ننزل كل شهر بقى ننزل شهر او شهرين لا، وبعد كده ما بقاش فيه سالري. وكده لما بدات في 2012 و13 الديجيتال ما كانش فيه فلوس خالص، كل ده كان بنعمله ده كان لسه ما فيش حاجه من نفسنا. فكنت بقى بشتغل شغلانات كده متفرقه يعني. اشتغلت في وزاره الماليه فتره في مكان اسمه المركز التصديري للصناعات الكيماويه والاسمده. ايه ده الله. ده كان انا بشتغل هناك. تعمل لهم ريفيوز على ما اعرفش بعمل لهم ايه لغايه النهارده. انا اشتغلت معاهم 4-5 شهور كده لغايه دلوقتي. انا ما اعرفش ايه الجوب ديسكريبشن بتاعي هناك يعني. انا ما اعرفش. انا كان يعني واحده صاحبه اختي شغاله هناك، فكان بدور على شغل فقالت لها هاتيه. اروح وزاره الماليه الصبح رحت لبست البدله ورايح. انا فاكر ان مره رحت مثلا سفاره جنوب افريقيا اخلص ورق. ايه ده؟ ما اعرفش ورق ايه يعني. كان ممكن يضحوا بيا عادي. غالبا انا مش عارف اي حاجه عن اي حاجه. غالبا كنت جاسوس وانت مش عارف. والله يعني وارد. اشتغلت بورق وبتاع وانت مش عارف. جاسوس جنوب افريقي. شغلانات متفرقه كده في فتره بقى اللي هي 2011 2012. اشتغلت في التامين على الحياه. ببيع تامين على الحياه. لايف انشورنس بالظبط. وطبعا كانت شغلانه كنت بتبيع. بص انا اشتغلت سيلز. بدات بقى شغل السيلز. انا اتخرجت في 2006 فاشتغلت سيلز من 2006 في كل الفيلدز، في كل المجالات. عربيات، بنوك، عقارات، لايف انشورنس اللي هو تامين على الحياه،
كل ده اشتغلت فيه، ما بعتش ولا بيع في كل فيهم لا، كلهم. ليه؟ ولا ديل ولا ابلكيشن واحده اتقفلت، ولا واحده في كل المجالات. طب بعت عربيات ولا واحده دلوقتي؟ ولا واحده. لا خطير والله ولا ديل بعت. يعني بصراحه قفلت ديل واحد بس في البنك. عملت كريدت كارد ابلكيشن ليا انا ستاف. دي الوحيده اللي دخلت في التارجت بتاعي. طب بص انت انت صعبت عليك. انت صعبت عليا. خد الخوذه دي وانت مروح. فانا لا مش هديك خوذه، احنا بس هناكلك شويه بيتزا كده. انا بقيت اهفت عشان بس انا حسيت الانرجي بتاعك ده نزل. ايطالي شويه باتيز. ده البيتزا شبه المكان ده يا باشا جرجير ده. تسلم ايدك. يا نهار ابيض. اسمه ايه اللي هو لما بيبقى شاف بونا بيتيت. لا مش تسلم ايدك يا شيف. مولتو اسمه ايه يا جدع اللي بيبقى في المطاعم بيبقى حوار كده ونجمه ونجمتين؟ ميشلان. ده ميشلان يا ريس. انا ما اعرفش ايه ميشلان ده. غير العجل. ايوه اكيد غير الميشلان. في عالم هو يقول لك بقى عشان هو ايه ده؟ هو كاس عشان هو جعان دلوقتي فمش هيحصل. هم ميشلان ايوه يعني هو مصنف ميشلان. هم عملوا زي ريفيو كده بقى. عارف لما يكون ايه ده الريتنج اللي انت عايز توصل له. أيوة. عملوا حاجه للاكل ان انت لو انت بتوصل لمرحله سيرفيس واكل معين بتستعمل الناس بتشكر ريفيوز معينه بتاخد تصنيف في الميشلان ستور. ففي من اول 1 لحد 5. هو هنا واخدين كام بقى؟ ولا اعرف. هنا 5. انا بعد ما 5 ونص. راجل يا ميشلان انت محترف. والله العظيم عفريت الاسفلت. اهم حاجه ان البيتزا عاجبه الاستاذ باسل. يعني خدت بالك؟ لا اتكلم. احنا ممكن ناكل عادي زيك. كملوا في العربيات. لما هو يقول لنا. طب كمل لنا بقى. لما مستر باسل يقول. لما هو يقول لنا حاجه هناكل. اكمل ايه بقى في العربيات؟ بحب دي ولا دي الاول؟ لا انا بحب دي ما اعرفش دي ايه اصلا. بدل دي لا بيبروني. يعني هاخد حته بس مش بيبروني. يا نهار سخن. نهار اسود. لا ده حاجه تحفه والله العظيم. بس انا خايف الجبنه تدلدق مني اهو. بس ربنا يكرمك والله. بالهنا والشفا يا جماعه. قلبي. يلا اساله بسرعه وهو بياكل البيتزا عشان نشوف هيعمل. قول لي بقى. انا ايوه انا بقى. فانت دلوقتي قول لي بسرعه حلوه ولا وحشه؟ اول ريفيو انت بتعمل انبوكسنج صح؟ ميشلان. قول لي بقى. ميشلان ده هيبقى اول ريفيو ليك في عالم الاكل. والله جميله تحفه والله العظيم. لا فين الريفيو انت؟ ده فين الريفيو؟ بيتزا جوسي جدا. عارف انت 500 حصان. فود بلوجر جوسي قوي ما بتلزقش في البق. اديها 7 من 10. انت عمرك اكلت بيتزا بتلزق في البق؟ لا طبعا بقول لك كلام. انا قلت اشوف يمكن انت بتاكل بيعدي عليا بيشوفهم في التيك توك الفود بلوجرز دلوقتي يروح ياكل ويدي ريتنج ويروح. طب نتكلم على البلوجينج بقى بما انك بتتكلم على الفود بلوجينج. الفود بلوجرز بيعملوا فلوس هستيريه. انا بسمع. اخبار الكار بلوجرز ايه؟ بيعملوا مش كلهم. الاسامي اللي هي الجامده اللي هم الناس الاستابلشت القدام بتاع بيعملوا طبعا دفن في فلوس مش هستيريه. بالذات كمان في الوضع السوق اللي احنا فيه دلوقتي ما بقاش فيه فلوس اصلا خالص. صفر. يعني الصناعات المغذيه بقى هي اللي بتشتغل عليها. كاوتش زيوت مش عارف ايه. ايه اللي بيحصل يعني؟ ايه اللي ممكن يحصل في الديل ان مثلا انا بكلمك عشان تعمل لي ايه؟ هو كل واحد بيشتغل. وانا مين؟ كل واحد بيشتغل في الصحفيين بتوع العربيات او الناس بتوع الميديا بتوع العربيات بيشتغل بطريقه. العادي الطبيعي ان انت مثلا شركه مثلا زي اكس عندها عربيه جديده فبتكلم الكار ريفيورز او الجورنالست اللي هم الناس اللي بتجرب العربيات الجامدين تقول لهم يا جماعه احنا عايزين نديكم العربيه دي من اليوم الكذا ليوم الكذا وتعملوا عليها محتوى ومش عارف ايه وبتاع. في العادي انت سوري انت كار ريفيور. انا صحفي سيارات وليتلي بقيت مذيع في الراديو كمان ومذيع في التلفزيون. حلو. تمام. فانت دلوقتي ممكن نوع بي ام دبليو مثلا يكلموني مثلا عندنا عربيه منزلين الاي 20 الاكس 1 منزلين الاكس 1 الجديده وعايزينك تعمل عليها ريفيو في العادي وهتاخد فلوس. تاخد فلوس دي بقى عند مين؟ للناس اللي عندها اكسبوجر قوي على اللي هو ناس كتير على السوشيال ميديا. اللي صحفيين يعني انا زمان لما كنت باخد العربيات دي بالنسبه لي محتوى فقط ما تاخدش عليها فلوس. فالفلوس دي تيجي امتى؟ لما ينزلوا مثلا اعلان عندنا في المجله ينزلوا اعلان في دلوقتي بقى عندك اكونت ممكن دلوقتي في اكونت انت المكان اللي ينزل اعلان عامل زي السليبرتي ان انت كأنك حد بتعمل حاجه فاهم بتعرف للناس ان العربيه دي نزلت
بتعرف كل وتروح الفولورز بقى تصور العربيه وتقول تاخد دي بقى فيها العربيه كذا وتقعد بقى ديت يوم بقى تقعد تصور بقى تفاصيلها ومش عارف ايه، وتعمل لها فيديو بقى حلو ومش عارف ايه. بس الفكره بقى ايه اللي بيفرق حد عن حد، ان في ناس بيبقى لازم الشركه تراجع معاه المحتوى اللي عمله. يعني ما ينفعش ينزل على طول، لان هو محتوى حاجه شبه المحتوى الاعلاني. في شركات كتير بترفض النقد او بترفض ان مثلا. ده كان سؤالي اللي جاي بقى، انت كذبت قبل كده في اي لا. ريفيو؟ لا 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 عمري. ما انا بقى دي اللي خسرني شركات كتير، ان انا بنقد، بس بنقد برضو من غير ما اكون رخم يعني. بقول الحاجات الكويسه والحاجات الوحشه، والشركات كتيره طبعا بتزعل. وانا رافض اصلا فكره ان اي شركه حتى ايفن لو دفع بادجت ان هي تشوف الفيديو الريفيو قبل ما ينزل. ايوه، ما اصلا ما doesn't make يعني ما ينفعش اصلا، لان ده هتفتح باب من التعديلات اللي هو بقى ايه، طب لا الحته دي انت ليه قلت كده؟ لا انت هتشوف الفيديو، لو عايز تشوفه قبل ما ينزل شوفه لينك برايفت على يوتيوب. اوكي. بس ما فيش تعديل. فده بقى خسرنا بقى، ناس كتيره بقى زعلت. بس في ناس بتطلع ما بتعملش كده بقى. في ناس لا، في ناس طبعا ما بتعملش كده. في ناس لازم تطلع الحاجه بيبقوا لزاز وفيديوهاتهم جميله وكل حاجه، بس لازم تطلع الشركه راضيه عنها. احلى ديل جالك او حسيت اللي هو ايه ده، كفلوس يعني؟ انا وصلت اللي انا عايز اوصل له، او قربت اوصل له. بص انا عمري ما كنت عايز اوصل لحاجه، او شركه جامده قوي كلمتك انك انت تبقى سفير لشركه معينه كبيره. يعني ما اعرفش انا المفروض اقول الحاجات دي في البودكاست ولا لا. لا عادي، عيش حياتك. بس يعني مثلا انا مثلا حاليا مثلا البراند امباسادور او سفير على التوتال انرجيز مثلا في ده للزيوت وكده، ولا الزيوت والبنزينات وكل حاجه تحت توتال انرجيز، اي حاجه. أوكي. وده وانا اول براند امباسادور في ليهم، في عمرهم ما كان عندهم براند امباسادور في الريجن بتاعتنا خالص. نكلمك في الصيانه الجايه يعني. انت بتعمل صيانه في البنزينه ولا ايه؟ اجيب لك زيت. نروح نغير زيت. قصدك ماشي في التوكيل؟ لا ماشي في التوكيل. انت ماشي في التوكيل؟ خلاص بطلت. انا لسه عامل صيانه الكاجار النهارده في التوكيل. مش كده على البودكاست عشان وانت بتبيع العربيه. انت مش انا واحنا قاعدين بعمل في التوكيل. هو بيعمل في التوكيل، وحتى لو ما عملش هو براحته، بس اللي صوره. انا اصلا مستر كاجار. ايوه انا على فكره اقسم بالله المفروض شركه كاجار اسمها ايه، شركه بوظ الديل من قبل ما يبدا. انا بقى شركه هندي. شركه رينو. ايوه يجوا يكلموني بعد بجد يدوني فلوس يا جماعه. صح. انا قلت كلمه كاجار دي 30 مره في الحلقه. ايوه هي عربيه كويسه صح. بقول لك انا لسه النهارده ما بقى خالص. لا هي عملت معاك حاجه؟ بس هي مش هي بتاعت مراتي اصلا، فانا هي شغاله لغايه دلوقتي لسه. انت ماشي كتير؟ لا تمام. انت ماشي كتير؟ مش اوعى تكون ماشي. اوعى ما تخوفنيش، انا لسه دافع 4000 جنيه صيانه النهارده، حولتهم واحنا قاعدين هنا بانستا باي دلوقتي. ايه اعلى ديل جالك؟ ما بقول لك مثلا بتاع توتال مثلا، بتاع ان انا برضه براند امباسادور مثلا لسامسونج. مثلا سامسونج انا طول عمري بصور فيديوهاتي كلها بالتليفونات بتاعتهم مثلا، طول عمري يعني من قبل. ومره حفركت كده، كان في واحد صاحبي يعرف واحد شغال هناك، قلت له ما تكلمه ويحاول يديني تليفون كده. دلوقتي خلاص انت، فدي من الحاجات الواحد بيفتخر بالعلاقات دي يعني. انت اشمعنى اصلا فجاه دخلت في حته الانبوكسنج دي، ان انت تجيب حاجات وتقعد تفتحها؟ والله انا ما دخلتش فيها. انا لقيتك اما ولا تدخلها هزار بس. انا دايما بسف، اصلا انا عندي مشكله في الموضوع. بعتوا له حاجات اضطر يفتحها. يعني انا كبقيت صنفت انفلونسر، فانا الموضوع ده اصلا لا، ما انت فاهم اكيد انت تعرف ناس كتيره يعني بدون ذكر اسامي. فالموضوع بقى هاي يا جماعه جالي حلوه قوي وبصوا فظيعه. فطبعا بيجي الحاجات دي والناس بتبقى متوقعه منك انك تصورها، فلازم فبسف بقى على نفسي. يعني بسف بقى اللي هو ايه بقى، لازم اصورها بطريقه تخلي الشركه تبطل تبعت لي حاجه تاني. بس صح جدا، على فكره كلنا بنعمل نفس الموضوع. يعني بصورها مش بطريقه كده، لا بالعكس بديها حقها جدا. انت عارف انا بقيت اعمل ايه؟ اي حد يكلمني يقول هنبعت لحضرتك هديه مش عارف ايه، اقول له بص عشان نبقى متفقين، الهديه دي لو ما عجبتنيش هرميها في وشك، مش هنزلها اصلا. اوكي صح. انا مش مجبر ان انت صح. عشان انا بعت لي حاجه ببلاش ان انا انزل. افرض اصل انا مره بعتوا لي من غير ذكر بقى براندات عشان ما يتقفلش البودكاست، مره بعتوا لي 3 ازايز ميه. ايوه عارفها الكامبين دي عدت عليا. اعمل لكم ايه؟ مش فاهم والله بعتوها لي. اعمل كان ايه؟ في احجام وبتاع اعمل ايه؟ بعت لي ميه. ايوه اعمل لك ايه؟ ما انا بقى يوميها كنت فكرت اسف، وبعد كده خفت يزعلوا، فرحت عامل بومرانج سريع كده اللي هو شكرا الميه. بس عشان لسه ذوق راجل. عملت شكرا. لا بقول لك ايه، الفيديو بتاعك لسه كنت بقول لك بتاع فيراري والكحك. الفيديو ده فيراري بعتوا لي كحك. ايه فيراري والكحك؟ في العيد، ما انت شركات العربيات في الحاجات دي بيعمل كده، في العيد لازم يبعتوا لك كحك او مثلا بعت له كحك. ماشي. العيد بقى هو في، انا ابتديت اخد بالي على السوشيال ميديا في فتره دخلت العيد، الناس اللي هم اصحابي اللي عندهم فيراري
تلاقي ايه واحد منزل ستوري كده ثانك يو مش عارف ايه، عنده فراري عميل يعني، ففجاه لقيت بقى انا كمان مبعوت لي بقى ايه الباكج بتاعت الكحك دي على البيت، بس ما عندكش فراري؟ ما عنديش في حاجه اصلا ما عنديش حاجه خالص. فطبعا انا ما اعرفش هم توسموا فيا ايه يعني، هل شافوا حاجه قدام انا ما اعرفهاش، فطبعا قلت لازم اديهم حقهم، فعملت بقى ريفيو للكحك، وانا اصلا ما بحبش الكحك كمان. هو اصلا ابتدى الريفيو بيقول يا جماعه انا اصلا ما باكلش كحك، ما باكلش كحك اصلا. بس فلا ساعات بيجي، انا مره اتبعت لي هير برودكتس، شامبو بلسم وحاجات كده. طب ايه المشكله؟ كان حتى حلو اهو. كان والله حلو. طبعا المفروض يبتدوا يبعتوا لك. جت زرايبي شويه. لا حلو. بجد؟ جت زرايبي سنه بس ومهموز بلان تديها اسبوعين وتظبط. طب سؤال، انت عندك عيال صح؟ عندي 3 عيال. طب يا جماعه نبتدوا بقى يبعتوا له، يبعتوا حاجات لوكيل بقى للعيال بقى. والله كام سنهم كام؟ عندي عمر 11 وكريم 3 سنين وجميله سنه. جميله عيد ميلادها النهارده. بجد والله؟ والله. هو عمر كان غلطه؟ لا عمر اول واحد، عمر الكبير مش غلطه. 11 ل 3 ده كتير قوي. 11 ل 3 قعدنا تاخرنا شويه. الاول كنا يعني مش في دماغنا، وبعد كده انا قلت عشان كده يمكن عمر غلطه، وبعد كده قلت طب والله العظيم لا نستمتع برضو وعمر موجود. لا بالعكس عمر مش غلطه خالص، لكن كريم مش غلطه برضو. جميله بقى هي اللي كانت غلطه، ان جميله وكريم 3 سنين يعني فرق سنتين. فجأة فوجئنا بقى يعني، كنا المفروض تريحوا لكم 9 سنين ده احنا طبيعي. والله احنا مريحين على طول، خلي بالك يعني احنا يعني هو الموضوع قلب علاقه اخوه، بس هي جت كده يعني يعني هي جت كده معانا، مشيت كده معانا. اصل احنا انا ومراتي نعرف بعض من 2002 يعني، احنا عرفنا في 2002، خطبنا في 2007 واتجوزنا في 2010، متجوزين بقى لنا 13 سنه. وخلفتوا وخلفنا في 2012. ده انتوا يا باشا يعني قصدي خلفتوا امتى بقى؟ خلفنا 2012 و2000 بقى وكورونا، طفل الكوفيد كريم 2000 وكورونا 2020 و2000 بقى. انت يا باشا ما استنيتوش 2010 قمت على طول داخلين؟ ما فيش، ما خدناش كتير. 2010 2012 كان بس والله ما كانتش مقصوده برضو يعني، برضو ما كنتش عارف، انت مش عارف الحاجات دي. كنت لسه اهوج. كنت اهوج والله ما زلت بس. طب ايه كان ايه اكتر حاجه عملتها في حياتك وممكن كان يبقى سببها الشغل والسوشيال ميديا ومكانك دلوقتي؟ ايه اكتر حاجه عملتها ومبسوط منها؟ شغلانتي اللي انا بشتغلها دي شغلانه صعبه قوي انك تطلع منها دخل يعني. ايام المجله من 2009 ل 2012 كان الدخل نوعا ما ثابت وبتاع وكده، بس برضو انا اتجوزت في 2010 فكنت محتاج فلوس اكتر من كده، فاهلي ساعدوني كتير قوي، امي وابويا. وجت فتره قعدت مثلا من 2011 لحد 2017 لما بقيت مذيع في الراديو. كل الوقت ده انا شغال شغل الميديا ده، واشتغلت بس الشغلانات اللي انا قلت لكم عليها دي، ما كنتش بطول في ولا واحده فيهم وبمشي على طول يعني، بفشل. فكان اهلي على طول بيساعدوني، فكان نفسي اعمل لهم حاجه احس ان اوصل في يوم ان انا اقدر ترد الجميل ارد الجميل. فكان حلم حياتي. ابويا مثلا راجل عملي جدا، ما يحبش اللي هو حاجته، ما يفرقش معاه اي حاجه خالص. معاه عربيته القديمه شايفها كويسه جدا، مش بتوصلني من هنا لهنا. جزمه مثلا في عيد ميلاده ما يلبسهاش خالص عشان جزمته شغاله، عارف انت الجو ده؟ ايوه عارفه قوي طبعا جدا. فكان نفسي اجيب له عربيه، لان عربيته عنده عربيه فيات كده قديمه بقى بتعطل وهو بقى مبسوط جدا. حياته بقى طلع معاش، يا سلام بقى انزل اصلح وانزل دي بتبقى متعه. دي بتبقى ايوه. فانا طبعا صعبان عليا، وبيسافروا بقى هو وامي ساعات وتعطل، ببقى خايف. فقدرت بقى ان انا في وقت يعني جبت له عربيه جديده. فدي مثلا من الحاجات اللي انا اشتريت له عربيه. جبت لباباك عربيه هديه؟ جبت له عربيه هديه. فدي مثلا من الحاجات اللي انا يعني مش فخور بنفسي. لا مش شايف ان انا ما عملتش حاجه لسه. فخور لا على فكره يعني مش فخور بنفسي، بس من الحاجات اللي بسطتني ان انا عرفت اعملها يعني. عرفت يعني اقول الوقت اللي هم شالوني فيه كتير قوي ده جيب فايده باي حاجه. طب وهو عمل ايه يوم ما بدأت له؟ شفتش الفيديو؟ لازم تخش تشوف الفيديو، انا صورته فيديو. اوكي. زي ذا روك كده لما جاب لمامته عربيه بس هو على ذا روك عربيته كانت اغلى، انا جبت له كورولا عادي عادي. ما جبتلوش حاجه قيمه قوي. هو مش بعيد بعد التعويم تكون الكورولا هنا اغلى على فكره عادي. ان هو لغايه النهارده بيقعد يقول لي شايف عربيه الكورولا غليت بقت $1,000,000، انت تاخدها تبيعها بقى، انا معايا عربيتي زي ما هي وخد فلوسها بقى، انا مش محتاج. والله العظيم بيقعد يقول لي كده لغايه دلوقتي. ربنا يخليكم لبعض، حبيب قلبي والله. بس فدي من الحاجات اللي انا انبسطت ان انا قدرت ان انا اعمل حاجه، ولسه شايف ان انا المفروض اعمل حاجات تانية كتيره يعني، بس تعويم بقى مش مخليني يعني. خد عندك بقى المفاجاه دي. ايه؟ طبعا تحيه للوالد حبيب قلبي كبيره، هو بيتابعك خلي بالك. ازيك يا انكل؟ على راسنا والله العظيم، وعارفك ومامتي عارفاك برضه. ده على راسي والله. وهنيجي ناخد دفه في الكورولا بعد اذن حضرتك معاك. خد بقى عندك المفاجاه دي.
الراجل ده بس هو ما بيتكلمش عن الموضوع مش عارف ليه يعني، بس الراجل ده عنده بيزنس في التجمع الخامس. احكي لي اكتر. سيميوليتر. يعني ايه سيميوليتر يعني إيه بالعربي؟ simulator ما اعرفش، بس عارف لما تركب جوه حاجه وتسوق مثلا، فتبقى انت كانك في شارع بجد وتسوق. بعد اذنك احكي لنا عن البيزنس ده، وبلاش كفايه تواضع بقى. لا كفايه والله عشان زهقت. لا والله انا ده سيميوليتر لاني حاجه احكي لنا. العربيات. هو انا ليا واحد صاحبي صديق، ممكن اقدر اقول ده صديق عمري برغم ان انا اعرفه بقالي 3 سنين، بس هو يعني اكني اعرفه من زمان قوي. اسمه يحيى رشدان. يحيى رشدان ده كار كولكتور، يعني من اكبر الناس اللي بتجمع مجمعين سيارات في مصر، يعني جامد جدا وصاحبي جدا. وهو كان عايز يفتح مشروع يعمل مكان اسمه يعني بتاع سيميليتر ده اللي هي اجهزه محاكاه، لو انت بتقعد تسوق عربيه اجهزه محاكاه اسمها اجهزه محاكاه فعلا. ما احنا العربي عندنا لا مش السيميليتر ده حاجات اصلا ماشي، ما علينا يعني. سيميليتر اللي هو انت بتقعد عندك دركسيون وبنزين وفرامل دبرياج، فتيس، هاند بريك، 3 شاشات حواليك، كرسي عربيه اكنك سايق بالظبط، بس في سيميليتر. اوكي فاهم؟ ايوه بتتفرج اكنه على فيديو بس انت جواه، انت اللي سايق والانبوتس بتاعتك هي دي بتعلم السواقه. ماشي. يعني انت ممكن ايه الفرق بينها وبين الناس المدمنين عربيات اللي بيجيبوا الكرسي والحاجات دي في البيت؟ هي نفس، بس طبعا هي. بس احنا طبعا عاملين السيت اب اللي هو الكويس، يعني اللي هو ان الحاجات دي ممكن تجيبها من اول رقم بسيط جدا تبقى عامله زي الفيديو جيم كده، وحاجات تانية بتبقى تقيله. يعني الدريكسيون اللي عندنا في المكان التورك فيه او العزم فيه عالي قوي، ان انت لو عملت بعد الشر يعني حادثه، مش بعد الشر ما انت قاعد في السيميليتر بس لو حادثه دخلت في السور يعني لازم تسيب الدريكسيون. لو ما سبتش الدريكسيون ممكن يلوي لك الريست بتاعك، ممكن يكسر لك ايدك. فكانه حقيقي، كانه تصادم حقيقي. لو خبطت لازم تسيب الدريكسيون اصلا. ايه العنف ده؟ لازم تيجوا اصلا، ده هنا، ده جنبنا بالظبط، يعني مش فوق السور ده في والناس بتروح تتعلم فيه عربيات معينه يعني. اسمه ايه وفين؟ قول كأنك بتعمل اعلان. هو اسمه ايبكس ريسنج سيميليتر. ايبكس ده دي مش هشرحها لكم لان هي حاجه في السباقات بس زي الجنود كده. يا لا هي زي عارف، مش بتشوف انت رحت التراك مش بتشوف على جناب التراك في رصيف ابيض في احمر كده يس في الملفات، ده الايبكس، ده اللي بتقرب منه عشان تطلع على واسع. يا ريس لا ده بقى ده جاي كامل بقى. انا هبعت لك الفيديو يا اخي كفايه ما تبهرناش بقى زياده، ما تعلقنيش بيك. بقول لك لويس هامilton ايوه قابل لويس هامilton والله شوف قاعد معايا ليه. بس فاسمه ايبكس ريسنج سيميليتر، هو فاتح هنا في التجمع. وهو فكرته انت ممكن الناس تروح تلعب وتأجر وتنبسط عادي، وفي نفس الوقت في اكاديميه بتعلم السيركت ريسنج اللي هو السباقات والدريفتنج. اوكي. وهيتعمل فيه بطولات. بس دول مش سيميليشن بقى. كله المكان بتاعك في المكان بيعلموا بجد. بتقعد على السيميليتر. انا اتعلمت الدريفتنج من السيميليتر ده زي ما هو الطيارين اصلا بيتعلموا بيتعلموا سواقين الفورمولا 1 والفورمولا 1 برضه. اما ده اللي كنت هساله لك، انت لما بتيجي الناس لما تروح بتتعلم حاجات اللي كانها بتتعلم مثلا زي سوق فيراري ولا زي بالظبط، ولا اي بيبقى في حتى عربيات اكنك عادي في عربيات كلها موجهه للعربيات اللي هي الاداء العالي يعني. اوكي. والفتيس اللي هو قدام ورا ولا في قدام ورا، او في نقلات، او في كده. alright. ازاي بادلز كده. اوكي. احنا الحقيقه اضطرينا ناخد بريك سريع عشان كريم ما كانش طايل البيتزا، فقعد يخبطني في رجلي في ركبي من تحت اللي هتخلص انا الوحيد كان عايز يجرب النوعين. فالحقيقه خدنا بريك 30 ثانيه، البيتزا خلصت وشلناها. واتفضل. تقلان ولا هو انا اتقلت فعلا بس هي بيتزا حلوه الصراحه. حلوه خطيره. عندي بقى سؤال، بما ان انت في حته الريفيوز بتحب العربيات والكلام ده كله، الحلم بقى ايه يعني؟ ايه اللي انت بالنسبه لك عايز اوصل له كواحد، او مش انت بس، انت اي حد كمان؟ مش عندي حلم بس لا بس اكيد عندك حق تحس ان انت لو وصلت لحته معينه، مش بس مش لازم تبقى كريفيوز، بس في حته في عالم العربيات او بعالم حتى بره العربيات. ايه اللي انت عايز توصل له في الاخر؟ حاسس ان انا كده تمام؟ والله انا بيني وبينك اللي انا فيه دلوقتي انا تمام. يعني انا لو من فتره، من مثلا 4 5 6 سنين مرضي. انا قاعد معاكم وبالذات النجم الكبير ده اللي الناس كلها بتحبه. لا عايزين الرد اللي هو عارف البنت دي اللي هي البنت اللي هي الكار ريفيور نمره 1 في العالم. بلوندي. تبقى مثلا في والله بص انا بالنسبه لي الراجل انا طبعا انا اصلا يعني عشت في المجال ده فتره طويله جدا، فبالتالي يعني حماسي لسه موجود، بس مش عايز، يعني انا عايز اوصل لان انا لما اكون عايز حاجه اعرف اعملها. بس حاجه زي ايه بقى؟ عايز اشتري حاجه اعرف اجيبها. ده ماديا ولا أوكي. يعني لو وصلت المرحله دي اتهيألي انت كده اكيد بقيت شاطر تمام، بس في نفس الوقت تفضل محافظ على حب الناس ليك، يعني ان انت ما توصلش لده عن طريق ان انت، يعني عايز ابقى الحياه تبقى هي الحمد لله هي حاليا الناس سهلة. بتحبك باي قوي يعني قوي. بقول لك الحمد لله.
انه يعني ما فيش حد ما قلتلوش مثلا احنا بنفكر نجيب وكيل او وكيل جاي او احنا اتفقنا او بتاع الا وبيقول الراجل ده لذيذ جدا، الراجل ده بحبه جدا، الراجل ده الطبطب، ومعظمهم ناس ما لهمش في العربيات. يعني كل الناس ايه ده الولد ده لذيذ قوي. لا بجد والله يمكن عشان ما لهمش في العربيات بالظبط على فكره. لما لو بقى ليهم لا والله على فكره لان هو طريقته مش طريقه اللي هو انا بتاع عربيات، انا اللي هو بتكلم في كل بقى الديتيلز الصغيره. لا هو الكونتنت لذيذ وبيتكلم بالصدفه بالمره على العربيات. فهي لذيذه. فاهم قصدك. لا انا بقول لك يعني ممكن رجوعا للنقطه بتاعت ان انا نفسي ابقى ايه. انا اللي انا فيه دلوقتي ده اكيد كان نفسي فيه اول ما بدات. يعني كنت طبعا اللي انت فيه ده ان انا مثلا ابقى ماشي في الشارع فالناس بقى توقفك وتتصور معاك ومش عارف ايه والكلام ده. ما اصلا ما كانش يعني لما كان حد ممكن شاف. يعني انا ما كنت لسه منزل فيديو كنت اخش مكان مثلا تلاقيني ايه دايما عيني كده بتروح اشوف ايه في حد عارفني، يعني في حد شاف الفيديو من الناس اللي قاعده دي. تفتكر بيشبه عليا؟ والله فعلا. دلوقتي انت بتحاول تافويد اصلا اي كونتاكت مع، يعني ما تبصش مع حد عشان ايه لو عايز تنجز يومك يعني لو عايز تعدي على طول. فانا اللي انا فيه ده انا مرضي فيه جدا. وفي نفس الوقت ما بحبش احط جولز، ما بحبش احط اهداف، لان لما بحط اهداف بحس ان هي بتاخد من تركيزي من اللي انا اصلا بعمله دلوقتي. يعني خليني اركز ان انا اعمل اللي بعمله دلوقتي ده كويس قوي قوي قوي، وده واكيد هو هيخلينا يعني نروح في حته تانية كويسه. انا عشت كده طول حياتي وشايف ان هي بتاخدني لحتت كويسه. يعني ممكن ابقى غلط ما اعرفش، بس بحس ان انا مش عايز ابقى نجاح اكتر، اكيد احسن، بس اللي هو لو سبت على كده بس الناس بتحبني انا تمام. طب بتفكر تطلع بلاد عربيه تانية؟ بتفكر اشمعنى بقى؟ عشان طلعت بتفكر اهو. لا ما هو عشان انا بساعدك اصل الحقبه دي اول خطه. بيغششك حلمك ولا ايه؟ انا مش فاهم. لا اصل لا اطلع بلاد عربيه انا بس بحاول اجيب دخل بعملات تانية عشان انا يعني بس هي دي الفكره. الدينار بقى والدرهم يعني بصراحه انا صريح يعني. لا تمام دلوقتي بس طبعا بس غير كده كمان هم ما شاء الله المحتوى عندهم غير عندنا خالص، والعربيات عندهم غير عندنا. ما هو ده المحتوى اللي انا قصدي عليه. انا اسف. اللي هو المحتوى والعربيه. العربيه بالنسبه لك. طبعا العربيه والمحتوى واللوكيشنز والاماكن اللي تصور فيها وبتاع. فطبعا انا بعمل كده اوريدي دلوقتي، يعني بعمل كده ما بين الامارات وما بين السعوديه الاردن. بروح الاردن، رحت مره الاردن الحقيقه، بس يعني بحب الاردنيين جدا اصلا جمال. انت طول عمرك اردني ولا كنت اردني فتره؟ لا يعني انا جالي سنتين في النص بقيت اردني وبعدين رجعت تاني مصر. زهقت شويه. قصدي ان انت يعني بدات في الاردن ولا انت اصلا مولود في مصر؟ لا انا مولود وعايش طول عمري في مصر. بس ابويا اردني فلسطيني. اوكي جمال جدا. مش حاسك لا بحبهم جدا بالعكس. ليه على فكره انت مش فاهمني خالص. العربيات جامده في الاردن. كهرباء عندهم عربيات جامده كتير. بقول لك ايه صحيح، كلهم كهرباء ولا عادي؟ لا انا بحب العادي بصراحه. انا يعني مش من اعداء الكهرباء، بس ما تنصحش بالعربيات الكهرباء. انصح في حاله شخص مشاويره جوه مش مناصر للبيئه. مش مناصر للبيئه لا. اوكي. لان انا عندي قناعه ان مش العربيات اللي بوظت البيئه. يعني طب هم جايين عربيات قوي. ايه الفرق بين الكهرباء والعادي؟ في يعني الكهرباء بتوفر، يعني ما بتدفعش بنزين. العربيه ساكته خالص ملهاش صوت، ما فيهاش صيانات كتيره. بس في كهرباء اسرع من العادي يعني. الكهرباء في العادي اصلا العربيات القويه في الكهرباء اسرع من، بس العربيات البنزين امتع بكتير. عشان الصوت يعني صوت ونقلات وسواقه. حتى الكهرباء العربيات الكهرباء تقيله. طب يعني انت عارف ان الكهرباء ليها اوبشن ان هي يبقى ليها صوت؟ اما انا جربت بس الصوت يقرف كلب الاعور يعني مش حلو اصلا. صوت من السماعات كده وحاجه. وممكن تعمل صوت حاجه كلب مثلا. ايوه تسلا مثلا بتقعد تعمل اصوات والله بتبرمج. مش عايز اقول يعني تقعد تعمل اصوات عشان فسا. ايوه هي دي. تقعد تفسي بقى ليل ونهار. الانواع مش عارف. قال لك ليل ونهار. احمد تاج مره كنت راكب معاه في امريكا قال لي بص ايه. ايوه انا عامل حلقه كامله عن الفكره بتاع تسلا ده. فيعني فبحب طب بمناسبه الاحلام ايه قصه احمد حلمي؟ احمد حلمي ايه الحوار ده؟ حبيب قلبي ده. انا مش فاهمه. ما هم انت عشان برضو الناس ما تبقاش فاكره هم ما كانوش عارفين الموضوع ده بجد. فانا ممكن احكي لكم الموضوع ده. انا عملت انبوكسنج اديداس، بعتوا لي جزمه هديه وانا بحب اديداس قوي قوي. فاللي هو بقى كنت متحمس جدا، فقعدت اقول بقى انا بقيت انفلونسر وبتاع. قعدت الهبل يعني العبط ده ونزلت الفيديو. وبعد كده ايه وماليش علاقه باحمد حلمي يعني ما اعرفوش اصلا زي اي حد يعني. فبعد كده ايه يوميها بالليل فجاه لقيت اكونت فيريفايد كده باعت لي، ببص لقيته احمد حلمي بيقول لي انت موتني من الضحك على الفيديو ده ومش عارف ايه. ما يعرفنيش.
فطبعا انا قمت خبطت في السقف مش مصدق يعني ايه ده مش عارف ايه. وبعد كده دخلت ابص لقيته عمل لي كمان فولو، يعني مش بس بعت لي مسج كمان عمل لي فولو. فطبعا عملت له بقى فولو قلت له شكرا وبجد ومش عارف ايه، وقال لي حبيبي وربنا يخليك وخلينا على تواصل بس. فانا اصلا من نوع يعني مش من نوع بقى اللي رشقت له اللي هو بقى ايه حلمي صباح الفل عملت ايه امبارح حلومه good morning. العصفوره ام قلبي منى اخبارها ايه عارف انت الجو ده مفيش يعني ما بجيش جنبه خالص يعني اللي هو غير بقى يا منى حبيبتي وي لاف يو. حلو الافيه ده. احلى مكرونه بشاميل كلتها في حياتي. ايوه والله العظيم. فالمهم ايه خلاص ما بكلموش يعني مش بكلمه. فجت سافرت الساحل وانا بعرف ان هو بيبقى قاعد في الساحل طول الصيف يعني. فرحت باعت له قلت له بقول لك ايه يعني ازيك عامل ايه وبتاع، وانا جيت الساحل وعارف انك في الساحل، في اي وقت انت موجود في حته يعني بس قول لي انت فين هاجي لك بس اسلم عليك وامشي يعني. اوكي من باب اللي انا يعني عايز احتفل بالموضوع. تمام. لا من بعد ما بقيتوا عادي. بتتكلموش كمان يعني فرد عليا مثلا بعدها باسبوعين كان ما شافهاش على انستجرام، فقال لي حبيبي واخبارك ايه وازيك وبتاع. قال لي وانت بيتك فين؟ قال لي انا قاعد قدام قوي وهو قاعد في قدام، انا قاعد عند سيدي عبد الرحمن. فقلت له فقلت له اسم القريه، انا في قريه كذا. فابتدى بقى ايه سرح معايا خالص وانا طبعا مش مدي اخوانا خالص. قال لي ايوه عارفها القريه دي مش عارف ايه دي انت في انهي منطقه؟ هي اصلا القريه قد المطعم ده بالظبط. القريه دي صغيره لدرجه ان انت العربيات اللي انا قاعد فيها دي العربيات مش تقفل مثلا ممكن بتركنها بره القريه. لا بتركن قدام شاليهك بس مش هتقفل على العربيه، انت ممكن تقفل على الشاليه. يعني لو ركنت ركنه رخمه ممكن واحد ما يعرفش يخش الشاليه. والله وده اللي حصل لي ليله ما هو جالي يعني. انا كنت يوميها راجعين بالليل الشاليه لقيت واحد راكن قافل على العربيه كده عشان اخش الشاليه زي ما نط ما بين الكبوتين. وبكت سبت له ورقه قلت له احنا مش عارفين نخش الشاليه يعني مش منطق. فبس فقال لي قعد بقى ياخد بقى ويدي طب فين طب وانت بيتك ايه وبتاع واي كلام. قال لي خلاص انا النهارده معزوم عند ناس في قريه جنبك، وهو كان فعلا كده وكان رايح لعمرو يوسف. وقال لي ايه لما يعني لما يجي كده هقول لك وبتاع. فانا بقى كنت لسه صاحي اصلا من النوم ومعفن، عارف انت لما تبقى لسه قايم بقى كيس زباله بقى قاعد في معمص بقى خالص وفي رطوبه الساحل بقى اللي هو عندنا تكييفات في الاوضه بس بره مفيش تكييف معمص ومجير مقشف كده خالص وقاعد بقى كده ومش لابس تيشرت من فوق ومايو. فمراتي بقى سخنت قوي قالت لي بص بقى بعد ما قفلت معاه بقى التكستنج هو اكيد بص هيكلمنا فخش بقى كده البس بقى وظبط عشان قلت له بقول لك مش عايز هبل انا عايز افطر. فانا بقى قعدت اكل بقى وبتاع ودلدق على نفسي بقى ده بجد. ورحت داخل على شعر سيدي حاجه بودكاست بقى مقرف جدا عفش بقى. وبعد كده رحت داخل الحمام وعايز اقول لك بقى ايه اللقطه دي كان بعد مثلا اخر مسج ما بيننا بنص ساعه بالظبط. داخل بقى الحمام وقافل الباب وبغسل سناني بقى كده ومعجون بقى هنا ابيض كده فاهم حاجه بقى بص وشعري منعكش اقذر حاجه ممكن تشوفها يعني. وفجاه تك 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 باب الشاليه بيخبط. فطبعا انا ايه قلت مين اللي هيخبط عليا الصبح كده؟ ده الراجل اللي انا سبت له الورقه اللي قفل عليا الشاليه. فسيبته بقى يخبط انا بقى ايه همضمض واطلع لك اخلص غسيل سنان واطلع خليك خبط مره في الثانيه في الثالثه. ففي الاخر رحت فاتح الباب وطالع ايه لا خالص بفتح الباب كده فجاه لقيت احمد حلمي واقف وبنته ليلي واقفه بتصور. وبس طبعا مش مترجم هي بتصور ايه. انا فجاه لقيته انا فجاه حسيت ان انا واقف في نفق اسود. انا فجاه الدنيا اتضلمت قلت له ايه ده؟ فقال لي ايه يا عم وقعد بقى يضحك. طبعا انا بقى بقيتش فاهم. فقعدت انده لمراتي بقى وابني عمر قعدت الحقوني تعالوا بسرعه مش عارف اعمل ايه. وكل ده بقى مصوره نزلته فيديو يعني. شاليه 161 احنا رايحين لاحمد الوكيل واحد ما اعرفوش ولا هو يعرفني ولا عمرنا اتقابلنا خالص. بس عاملين له مفاجاه. ابو كريم هو لسه طفل اسمه كريم. ايه يا عم؟ لا والله لا ربنا لا والله الحقني لا والله العظيم ربنا والله العظيم يا لهوي لا الحقوني مش عارفه اقول ايه. لا انا مش عارفه اقول ايه. بس وجميل بقى جالي قال لي انا قلت بقى اجي اعمل لك مفاجاه واشوفك وبتاع. وقف مثلا معانا كده مثلا بتاع نص ساعه وبعد كده مشي.
وبقيت انا وهو بقى بنتقابل كل سنه في الساحل، يعني ما بنتقابلش خالص اصلا بقيتوا كل سنه هي كل بتتقابلوا بنتقابل في الساحل، هي لينا مره في الساحل. الصيف اللي بعده قابلته صدفه في قريته، والصيف اللي فات ده على طول رحت له البيت بقى، يعني عزمني عنده في البيت بقى. طب ده احنا هنشوفك ده في خطيرة. فيلم بقى قريب. لا ما انا عمري ما سعيت للتمثيل، بس خلي بالك كل بتوع التمثيل السوشيال ميديا عايزين بيسعالك. يمثلوا. بيسعالك. اصل انا حاسس بيك، لان كل بتوع السوشيال ميديا ورش ومش عارف ايه وبتاع، وكله عايز يمثل، والموضوع صعب. لكن الممثل هو اللي مش انفلونسر. ايوه زيك كده، انت أيوة. ممثل من زمان أنا بصراحه، ممثل، ممثل ومقدم برامج وحاجات. طب بما ان احنا اتكلمنا عن احمد حلمي وطلع باللذاذ، انا عارفه، انا قابلته مره عشان اعرف منى كويس جدا. انت مثلت اكيد معاها في حاجه. احنا اصدقاء يعني. ايوه. لا ما مثلتش معاها في حاجه. قدمت برنامج معاها في حاجه. عمرك ما تصدق ما كنتش يعني انا لا بس تخيل بقى، وانا صغير كنت بعمل، وانا صغير قوي كنت بعمل مره برنامج اسمه ميلودي بريمير MP1 ايام ميلودي، اول برنامج اتعمل على ميلودي. واستضفنا منى زكي فيه. وبعد كده حاسس ان احنا لزاز، فعزمتنا على العشاء، فروحت قابلت احمد حلمي. كانت ياسمين عبد العزيز هناك، وكانت عامله لنا بقى شويه اكل كده، بس مش عايزه. لا والله دايما بتقولي ما تحكيش القصه ده في البيت يعني عندهم. لزاز والله. المهندسين. بص بقى يا ريس، اه الحته الفن دي البلوزه دي عشاني. البلوزه الفستان ده، بص ايه ده يا ريس؟ ده ده اهرامات. اللوجو بتاع البودكاسترز. دي اهرامات ولا تاج؟ اهرامات وعليها قلب. وعليها قلب. دي مصر، والقلب ايه؟ حب مصر. دايما بقول انا ايه؟ في حب مصر. حب الناس. الاهرامات دي في حب مصر. ايوه طبعا. والقلب ده في حبك انت. دي اول مره من باسل ايه ده؟ الزهر برضو تسع يعني. مره اقولها يا والله العظيم. انت بتتفرجش؟ ايه ده ما قالها قبل كده؟ مش ليا انا لوحدي. لا يا بقى، ما انا بتكلم على القلب ده. ايوه. التيشيرت اللي فاتت كانت في حب حلمي مثلا. ايوه صح. اللي قبلها كانت في حب منى كده. ايوه دي بتاعتك انت. طب ولو انت صدق أنا هرجع عملت أتفرج. بودكاست مع ضيف كانش لذيذ قوي، بتقول له نفس الكلام في لا الاخر؟ بشيل القلب ده منين؟ بتشيله ازاي بقى؟ ساحر. يبقى الاهرامات ويبقى بس. لا عندي دايما تيشيرت. عندك واحده قلب وواحده عشان لو دمه تقيل. ربنا يخليك. فاحنا هنمضي عليها. ماشي. حضرتك هتمضي عليها. يعني مش هاخدها، هسيبها بقى. لا ماشي اوكي. ما انا جاي لك بقى. أيوة. اسمع بقى الحته أسمول. السنتيمنتال الايموشنال دي. اوكي. انت هتمضي عليها. تمام. وهنسال سؤال على الانستجرام، على السوشيال ميديا للفانز بتوعك. ايوه. سؤال عن الحاجه احنا قلناها في الحلقه. واللي هيجاوب صح، اللي هيجاوب صح هيبقوا كتير طبعا، وهنخش تومبولا، واللي هيكسب هنبعت له التيشيرت دي ممضيه منه. الله يا لهوي. طب امضي في اي حته ولا امضي في حتت معينه؟ امضي في اي حته واكتب اللي انت عايزه. عايز تزق المايك عادي. لا هقرب انا معاك. ماشي. يعني عايز تقول حاجه؟ لا انا مش عايز اقول حاجه، انا عايز امضي من غير ما ابوظ الصوت. امضي هنا مثلا. اكتب بس اسمي بس مثلا. يعني مش عايز امضي بالانجليزي بقى والشغل. اعمل جله بالهندي، اللي بيحبك هيحب التيشيرت مهما حصل. محدش يتريق على مسكه القلم. الله عليك. ايه رايك؟ ايه ده يا رب؟ شفت خطاط؟ فراري. خطاط. ده الخطين دول مش فاهم، دول ليهم دول بيرن اوت، لا خطين عجل. حلوه. طب ما كنت تعملهم انا دونتس. لسه مالفها حالا، خلي بالك انا عمري ما عملتها. دونتس. لا طب انت جاهز نركب خيل بقى ولا ايه؟ لا طبعا. يلا يا مان. والله هتكفي على وشي وهيبقى منظري زي الزفت. يا مان انت بتركب فيراريز ولامبورجيني. ما انا قاعد جوه عربيه وادرينالين وبتاع. انت محتاج انت ركبت الحاجات دي. هربطك على الحصان. هتربطني على الحصان ازاي؟ يعني ايه كده؟ مالكش دعوه، دي عندنا. تعالى يلا. تتفهم كل الافكار اللي في دماغي مش هربطك على الحصان. يلا، وهربطك انت كمان وراه او قدامه. يلا سلام عليكم. خلاص احنا خلصنا كده. شكرا والله. مشكله في الموضوع. بعتوا له حاجات اضطر يفتحها. يعني انا كبقيت صنفت انفلونسر، فانا الموضوع ده اصلا لا، ما انت فاهم اكيد انت تعرف ناس كتيره يعني طبعا. بدون ذكر اسامي. طب اللي عايز عربيه ايوه كده يا استاذ بقى، ظروفهم عالي كده كل شويه. يدعي عليك. لا يدعي عليا، ما انا كده بيدعوا عليا في جميع الحالات، فما فيش مشكله. بس انت عمال بقى كمان تطلع كل يوم راكب لهم عربيه مختلفه.